أهلا وسهلا بيكم في عالم عم جوهر بتاع الأبراج اللي جاي النهاردة يقول توقعات شهر سبتمبر أيلول وأحلى مسا عليكم. حبايبي يا حلوين، النهاردة عم جوهر جاي يوضح لكم ان شهر سبتمبر هو شهر مهم، شهر يعتبر بداية النهاية، بداية نهاية السلبيات. دماغكم راحت فين؟ ايوه، بداية نهاية السلبيات. رجاء ما تمشوش المقدمة، المرة دي مهمة جدا. طب ليه بداية نهاية السلبيات يا عم جوهر؟ بصوا يا عزيزي، كل برج منكم، او خلينا نقول ان زحل كان متراجع في برج الدلو ولا زال متراجع لغايه نص شهر اكتوبر، وده مطلع عينينا كلنا، تعبنا كلنا. بس تعب كل برج في جزئيه معينه في حياته. مثلا برج تعبه في الاصدقاء، برج تعبه في العمل، برج تعبه في الصحه، برج في العاطفه، برج في العائله، برج في المال. طب وده كان اكتر حاجة مضغوطة. عندك مشاكل في اجزاء تانية في حياتك، بس جزئية معينة الحظوظ كانت بعيدة عنها، النحوس مركزة فيها، كنت تعبان منها. طب ايه اللي هيحصل يا عم جوهر؟ هتبدأ الحظوظ ترجع واحدة واحدة، تبدأ السلبيات تخف واحدة واحدة لغاية ما نوصل لشهر اكتوبر. يبقى الشهر ده هو بداية النهاية، يبقى الشهر ده كلنا محتاجين نبقى مركزين، نخلي بالنا من تصرفاتنا، من افعالنا، من قراراتنا. انا عايزكم الشهر اللي جاي كل واحد ينطلق بايجابية. الشهر اللي جاي اللي هو اكتوبر قصدي، ينطلق في حياته، يعوض السلبيات ويعوض اللي فات، يعمل ايجابيات. مش عايزه يقعد يحل مشكلات طلعت له من شهر سبتمبر. انتوا فهمتوا ولا ايه؟ عشان انا تهت منكم. يعني شهر سبتمبر عايزك تخرج منه مخلص مشاكلك، مخلص حواراتك، حاطط اهدافك، مرتب اوراقك، عارف هتعمل انت ايه في شهر اكتوبر. لان اكتوبر هيبقى شهر مميز للكل، بداية الانطلاق الحقيقية لغاية اخر السنة. يا رب تكون الصورة وضحت ووصلت. طب ده مش معناه ان مثلا انت عندك مشاكل في الحياة العاطفية، طب لما تتحل وتبدأ الدنيا تبقى فيها جميلة كل حاجة يبقى فيها حظوظ؟ لا طبعا، الدنيا ما فيهاش كده. دايما الامور العاطفية مثلا اتحلت يظهر لك مشكلة مالية، المالية اتحلت يظهر مشكلة عائلية، العائلية اتحلت تظهر مشكلة دراسية، وهكذا. بس الفكرة ان الحتة اللي كانت صعبة قوي في حياتك هتبدأ تهدى واحدة واحدة. ده اشرحه لكم في توقعات كل برج لوحده، هتسمعوها ما تستعجلوش. طب عشان ما اطولش عليكم هقول دلوقتي تحركات الكواكب، اهم التواريخ. ورقة وقلم واكتبوا ورايا المقادير، سوري اكتبوا ورايا التواريخ والتفاصيل عشان تعرفوا داخلين على ايه. وبعد كده هبدأ في توقعات برجك الجميل وبالتفصيل. عندنا طبعا الشمس موجودة في برج العذراء، احلى مسا على العذراء، كل سنة وهم طيبين. الشمس موجودة لغاية يوم 22 ومبسوطة وسعيدة. الشمس هتروح على برج الميزان من يوم 23، هيبقى ساعتها الميزانيين كل سنة وهم طيبين. الزهرة موجود حاليا في الميزان، فل شمعة منورة، مبسوط وسعيد واخر حلاوة. بعد كده هيروح على العقرب من اول يوم 11 سبتمبر. هنا هيبقى الزهرة مش مبسوط في العقرب، متضايق حبتين. عطارد حاليا في الميزان، مبسوط وجميل وسعيد، بس الكلام ده لغاية يوم 27. بعد كده هيبدأ يتراجع وهيطلع عينينا معاه. المريخ حاليا في العذراء، مبسوط وسعيد وجميل لغاية يوم 15، وبعد كده هيروح على برج الميزان، هيبقى متضايق حبتين. عندنا طبعا المشتري متراجع في الدلو، زحل متراجع في الدلو، بلوتو متراجع في الجدي، اورانوس متراجع في الثور، نبتون متراجع في الحوت. ففي كمية تراجعات رخمة هتضايقنا شوية، بس برضو في شوية إيجابيات عايزكم تستفيدوا منها. أيا كان هبدأ في توقعات برجك الجميل وبالتفصيل، بس عايزك في الشهر ده تستفيد، ويا رب يبقى شهر سعيد، والله أعلم. حبيبي وعزيزي برج الحمل، يا جماله يا جماله، الحملوية حبايب قلب عم جوهر، اهلا بيكم. النهاردة يا حلوين هنتكلم عن توقعات ونصايح وتحذيرات
شهر سبتمبر أيلول شهر مهم ما فيهاش كلام. هتقول لي يا عم جوهر ما انت كل شهر بتقول شهر مهم. ما هو كل شهر مهم بطريقته يا حلوين. الشهر ده مميز بالنسبة لك لأنه بداية النهاية. ايه بداية النهاية دي؟ انت هتخوفنا ولا ايه؟ بداية نهاية الأحداث السلبية. حلو كده، ظبطت شوية بالنسبة لك. انت كان عندك تراجع ومشاكل وحوارات فيما يخص العلاقات، كان عندك اضطرابات، كان عندك قلق، كان عندك خلافات مع البعض، علاقاتك مش مستقرة، منعزل شوية، مفيش ناس حواليك تثق فيهم وتعتمد عليهم. الشهر ده لسه مكملين بنفس النظام، ما تقلقش، بس بداية نهاية الوحدانية، عدم النشاط الاجتماعي، المشاكل مع الآخرين، هنا بداية النهاية. كل ما بنقرب من نص أكتوبر كل ما الدنيا بتتحسن واحدة واحدة، وبأمر الله رايحة في اتجاه حلو قوي، هيفرق معاك كتير. وهتقول عم جوهر قال بس نعدي الشهر ده من غير خلافات على قد ما نقدر، نبعد عن المواجهات، نحسن العلاقات مع الأصدقاء، مع الزملاء، مع القرايب، مع الأهل، مع الحبيب، مع الأزواج. الأزواج بقى، الأزواج يا حمل عندنا هنا في شوية حوارات. يعني عندك لغاية يوم 23 سبتمبر هنا الفترة دي، يعني خلينا نقول ان هي مميزة للأزواج، فرص لزواج، فرص لارتباط، فرص لرجوع منفصلين، فرص لتحسين العلاقة الزوجية، فرص للاستقرار ما بين المرتبطين، فرص جميلة لأي حاجة فيها شراكة، شراكة عملية جديدة، شراكة مالية جديدة، شراكة عاطفية يعني زواج، كل ده زي الفل. من بعد يوم 23 حمادة تاني خالص، هنا وارد نبدأ نشوف خلافات، نشوف مشاكل، نشوف خناقات ما بين الأزواج. على فكرة أحيانا لا قدر الله بتوصل لانفصال، اسمعوا مني. فرجاء يا حلوين ركزوا على قد ما تقدروا ان انتوا تحسنوا العلاقة الزوجية، تتجوزوا قبل يوم 23، ترجعوا لبعض قبل 23. بعد يوم 23 مش الدنيا هتبوظ، بس ناخد بالنا العلاقات الضعيفة ممكن ما تستحملش، العلاقات القوية دايما ما بقلقش عليها قوي. فيا أزواج تكير من بعد 23، استفيدوا من 1 ل 23. طب نيجي الأمر تاني مهم، الأمور المالية أخبارها إيه في الشهر ده؟ بأمر الله الأمور المالية وارد تبقى نسبيا مش هنقول مستقرة، هادية، بس المشكلة ان في بعض المفاجآت. فجأة كده تلاقي مصاريف جاتلك، فجأة تلاقي التزام جالك وانت مش عامل حسابك عليه، بأمر الله تعرف تتصرف. بس المشكلة انك ممكن تضطر انك تقترض، تستلف، تاخد من مرتب الشهر اللي جاي، تحاول تقبض جمعية بدري شوية عشان الالتزامات اللي عليك. يعني في مشكلة موجودة، بس الحلول برضو هتبقى موجودة بأمر الله. الفترة ما بين المشكلة والحلول هي دي اللي ممكن تقرقك شوية، تتعبك نفسيا. ممكن القلق المالي يبدأ يظهر من بعد يوم 10 سبتمبر أيلول. يعني من 1 ل10 الأمور نسبيا مستقرة مع بعض المفاجآت الخفيفة، التزام بسيط، مكسب بسيط، تقبض بعدين ترجع تصرف، وهكذا. الأمور إلى حد ما مستقرة. من بعد يوم 10 سبتمبر نبدأ ناخد بالنا من أمورنا المالية، وارد يبقى في مفاجآت حادة، التزامات مفاجأة، فلوس كنت عامل حسابك عليها تتأخر. خلي بالك برضو، ركز في أمورك القانونية وأمورك الإدارية من بعد يوم 10 سبتمبر. وارد يبقى في بعض اللخبطة، معلش احنا قلنا الشهر ده ملخبط، الشهر ده ضاغط شوية، بس ده بداية نهاية اللخبطة، بعد كده الدنيا تبقى أفضل. بس تتعامل مع الشهر ده بذكاء، بحكمة، بهدوء، مش محتاج تسرع ولا تهور في أي تصرف، لأن انت برضو الأمور العملية والصحية ما بين ان هي كويسة الى حد ما، بالعكس وارد يبقى في فرص عملية، فرص دراسية، نجاح، تفوق، في التزامات، في انشغالات، في ضغوطات، بس قادر عليها بشوية تنظيم وترتيب اولويات. المشكلة ان انت ممكن تتهور في تصرف او في شيء له علاقة بالعمل، خصوصا في اول 15 يوم. فرجاء احذر التهور في اي قرار، اهدى، فكر مرة واثنين وثلاثة، ركز في التفاصيل، بعدين خد القرارات اللي انت عايزها، خصوصا فيما يخص العمل او الصحة. ما تهملش صحتك، ما تتهورش فتتهور فتتعور فتزعل وتجيب ناس تزعل. ركز يا حمل، ده انت حبيبي.
خلينا نقول برضو ان انت لازال في بعض الاختبارات والمواقف اللي هتقابلها في الشهر ده تختبر حسن تصرفك، تختبر ذكائك، تختبر قدراتك. لو عديت منها بنجاح نتائجها هتبقى ايجابية جدا، سواء على المستوى الشخصي او العملي او المالي او الاداري او القانوني. في اي جزئية في حياتك هتقابل مواقف صعبة، انت وتركيزك وشطارتك بالاخص في الامور العملية، في الامور الدراسية، في الحاجة اللي تخص سمعتك ومكانتك. احذر التهور والتسرع، هفضل اقول لك كده يا حمل، لان دي نقطة ضعفك، خلينا واضحين. برضو لازال بعض خلال الشهر على قد ما عندك ابداع في الافكار العاطفيه، فقادر تقرب من حبيبك، تحسن علاقتك معاه، على قد ما احيانا بيجيلك حاله من الشكوك، حاله من عدم الرضا، حاله من الفراغ العاطفي عايزك تبعد عنها تماما. تفائل، الشهر ده مهما واجهت من مشاكل تفائل ان اللي جاي احلى. لازم تتعامل كويس اوي الشهر ده عشان تستفيد في باقي شهور السنه. رجاء ركز يا حمل، انا معتمد عليك، ما تزعلنيش منك. الامور العائليه بامر الله مستقره، مش مضغوطه وما فيهاش اي حوارات. انت بس احذر علاقاتك باصدقائك وزملائك وباللي حواليك بشكل عام، قلل الخلافات واستفيد من الشهر على قد ما تقدر. ويا رب يبقى شهر سعيد عليكم، والله اعلم. حبيبي وعزيزي برج الثور الجميل، يا جماله يا جماله، اهلا بيك في عالم عم جوهر. يا ثوريين يا حلوين، النهارده هنقول توقعات شهر سبتمبر ايلول. يا رب يبقى شهر خير وسعيد عليكم. خلينا نقول ان الشهر ده انا بسميه بداية النهاية. هتقولي انت هتقلقنا يا عم جوهر ولا ايه؟ لا يا حلوين، هو بداية نهاية الامور السلبية بامر الله اللي هتتقضي عليها تماما في نص اكتوبر. البداية هتبقى من الشهر ده. ابدأ استعد، استحمل الضغوط، استحمل الظروف، استحمل اي حوارات عشان تستفيد كويس قوي اول ما الدنيا تظبط. هتابعني كده وانت هتفهم الدنيا ماشية ازاي. بس خلينا نقول ان اكتر جزئية وارد كنت متأثر بيها الفترة اللي فاتت وضغط عليك حاجة ليها علاقة بمكانتك، بوضعك، بنظرة الناس ليك. عايز تثبت تفوقك، تثبت نجاحك، تثبت جدارتك، تثبت امكانياتك، تحافظ على سمعتك وعلى مظهرك. وارد تكون اتعرضت لهزة، حاجة في الدراسة، حاجة في العمل، حاجة في وسط العيلة، موقف هز صورتك او هز شكلك. فانت الحتة دي اللي لسه فيها ضغوط، انت بتعافر وبتحارب في الصخر، الدنيا نازلة عليك تلطيش في تلطيش في تلطيش، وانا حاسس بيك. تطلع من اختبار تدخل في موقف، تطلع من موقف تدخل في حوار، تطلع في حوار تدخل في مشكلة. انا عارف ان الدنيا ملخبطة، بامر الله كل ده هينتهي على نص اكتوبر. من الشهر ده نبدأ بقى نعدي المواقف بثبات انفعالي، بتفاؤل، نبقى عارفين ان اللي جاي احسن. حتى لو حاجة واجهنا فيها صعوبة خلال سبتمبر نقاوم ونبذل جهد اكتر ونركز اكتر عشان نطلع كسبانين، عشان الشهر الجاي حمادة تاني خالص. اسمعوا من الخبرة. خلينا نقول يا حلوين ان عندك ميزة جميلة جدا في الشهر ده، الامور العاطفية بامر الله تبقى بخير شوية. فرص لارتباط، فرص لتعارف، فرص لحب، فرص لغرام، مشاعر كتير وحاجات بتطير. عندك الفرصة لغاية يوم 22. بعد يوم 22 انا معرفكش. الحقوا استفيدوا يا ثوريين من يوم 1 ليوم 22. عندك حماس، عندك طاقة عاطفية. تعرف طاقة عاطفية طالعة منك كده عايز تخرجها في اي حاجة. قادر تعيش حالة عاطفية سعيدة، حالة جنسية سعيدة، عايز تتبسط وتستمتع. فقادر تركز بقى شوية. في ضغوط وفي مشاكل وفي حوارات وفي مواقف صعبة زي ما قلنا، واختبارات من الدنيا مش سايباك، بس عندك قدرة انك تحسن علاقاتك اللي انت وترتها الفترة اللي فاتت، سواء مع الحبيب، سواء مع الشريك، سواء مع الاب والام، مع الابناء، مع الاخوة، مع الاصدقاء القريبين. العب على جزئية العلاقات، هم اللي هيدعموك، هم اللي هيقفوا جنبك. اي حد بينك وبينه مشاعر حسن علاقتك بيه. فرصة لتصالح المتخاصمين والزعلانين، فرص عاطفية استغلوها.
خلينا نقول برضو ان الامور العملية هنا اللي فيها لخبطة بالزيادة، ما بين ايجابيات زايدة قوي وما بين بعض الضغوطات، بس الضغوطات بامر الله هتبقى في اخر 3 ايام في الشهر، بلاش نركز معهم دلوقتي. خلينا اللي يهمنا من اول الشهر ليوم 27، فرص لترقي في عمل، فرص لانجاز اعمال، فرص ان انت تتميز بفكرة او بمشروع او بطرح جديد او في دراسة، قادر تخلص مسؤولياتك العملية والشخصية والمالية والعاطفية، كل حاجة في نفس الوقت. اخطبط في نفسك، عفريت بتعمل ده وده وده. احلى حاجة في الثور في شهر سبتمبر ايلول ان مفيش كسل، لا، في نشاط، في حركة، في حظوظ بأمر الله، برغم الضغوط مش هنختلف، برغم المشاكل مش هنكر، بس الحظوظ موجودة. فرص لانفراجة صحية، وارد لا قدر الله يحصل تعب بس تخف بسرعة، قلق من حاجة معينة تروح تكشف تطمن تلاقي الدنيا تمام، نقول يا رب. بس ما تهملش صحتك، ما تنساش راحتك، ما تبالغش في مجهودك، ما تضغطش على نفسيتك بسبب امور ملهاش لازمة. انت على طول دماغك شغالة برضو في اوهام وفي مؤامرات وفي شكوك في علاقاتك بشكل عام، خصوصا مع الاصدقاء، خصوصا مع الاقارب. النية مش صافية، انا حاسس بيك، حاول تصفي النية، حاول تحسن علاقاتك وعوض اللي فاتك. الشهر ده مناسب جدا ان انت تاخد بالك من اي حاجة تخص العلاقة الزوجية، فرص للازواج ان انتوا تحسنوا العلاقة، بس من بعد يوم 10، من بعد يوم ركزوا معايا، من بعد 10 سبتمبر في فرص لزواج، لتحسين العلاقة الزوجية، للإنجاب، للحمل، لفرص لشراكة مالية جديدة، شراكة عملية جديدة تظبط الدنيا شوية. ركزوا في الأمور اللي فيها شراكة عملية أو عاطفية أو أزواج أو مالية أو عملية أيا كانت من بعد يوم 10. عندنا برضو جزئية هي اللي ضغط عليك إلى حد ما، تقلباتك النفسية الحادة هي للأسف مستمرة، بالعكس ممكن تضغط شوية زيادة الشهر ده، تلاقي فيه تراجع في النفسية، في تراجع في التعامل، في ان انت تفهم نفسك، في انك تحدد اهدافك. الامر صعب، مكسل نسبيا انك تاخد خطوة جديدة، انك تبدأ حاجة جديدة. انت بتسعى في عملك، بتسعى في دراستك، بس على قد امكانياتك، مش عايز تتعب اكتر، وده غلط، ده اللي احنا مش عايزينه. انا مش بقول ان ده هيحصل، انا بحذرك ان ده يحصل. لو حصل مش هتستفيد من الطلعة بتاعت الشهر اللي جاي. انا بقول لك اهو، ابعد عن الكسل، عن الاهمال، عن التقلبات النفسية الحادة على قد ما تقدر. والشهر الجاي بامر الله هيبقى شهر سعيد، والشهر ده قادر تستفيد منه كمان، والله اعلم. حبيبي وعزيزي برج الجوزاء، احلى مسا عليكم الجوزائيين الحلوين الطيبين. بصوا بقى يا حلوين، النهارده عم جار جاي يقول توقعات شهر سبتمبر ايلول، توقعات مهمة، توقعات ونصايح وتحذيرات وكل اللي نفسك فيه. وخلال يومين 3 كمان هنزلك امور قد تحدث لبرج الجوزاء في شهر سبتمبر، هيبقى مهم جدا. هقول لك امور ايجابية وامور سلبية، امور بعينها واضحة وصريحة. المهم خلينا نقول يا جوزاء ان الشهر دوت، لا ده فعلا شهر مهم، لان بسميه نهاية او بداية النهاية. هتقول لي ايه الكلام الكبير ده يا عم جوهر؟ ايوه، بداية النهاية، بداية نهاية الامور السلبية، الضغوط النفسية اللي بقالك فترة بتعاني منها. بامر الله هو الشهر ده لسه مضغوط، خلينا متفقين، لسه في جدالات، في حوارات، في خلافات، في تراجعات، في كل حاجة. مش هنقول لك ان هو احسن حاجة في الدنيا، بس من هنا تبدأ تاخد خطوات، تبدأ ان انت بتدخل في المشكلة وانت عارف ان بامر الله الشهر اللي جاي الدنيا هتظبط كتير، لان شهر اكتوبر حمادة تاني خالص. فمن الشهر ده تبدأ المشاكل تقل تدريجيا، تبدأ انت تقاوم تدريجيا، تبدأ انت تنتصر تدريجيا، وتوصل الذروة بقى الشهر الجاي بامر الله. يبقى عايزكم تبقوا مستعدين الشهر ده تطلعوا منه كسبانين، عشان تعرفوا تدخلوا
مود نفسية ومتفائلين في الشهر اللي بعديه. بس أهم جزئية عندي في الشهر ده يا جوزاء الأمور العاطفية، بأمر الله تبقى بخير شوية، تبقى الدنيا أفضل نسبيا. المفروض إن انتوا تكونوا حاسين باللي أنا بقوله ده. بوادره المفروض بتبان في أواخر شهر أغسطس، بس هتبان قوي في شهر سبتمبر أيلول بأمر الله. ليه يا عم جوهر؟ أولا عندك لغاية يوم 23 هنا في بعض الحظوظ، بعض الفرص، بعض الإمكانيات العاطفية، قلوب كتير وحاجات بتطير. خلينا نقول إن الذروة أو أفضل فترة لغاية يوم 10، من يوم 1 لغاية يوم 10 هنا فترة عاطفية بامتياز، فيها حب، فيها غرام، عيون سهرانة ما بتنام، فرص لارتباط، لتعارف، لزواج، لتصالح، لرجوع منفصلين، تحسين العلاقة الزوجية، تحسين علاقتك بالأبناء، بالأهل، بالحبيب، بالإخوة، بأي حد بينك وبينه مشاعر. فرص كبيرة أتمنى ما تضيعوهاش في أول 10 أيام. هنيجي بعد كده من أول يوم 10 لغاية تحديدا يوم 23 العاطفة هتهدى حبتين، مش هتبقى عنيفة ولا فيها تحركات كتير. هنيجي من بعد يوم 23 ترجع تاني العاطفة تنمو وتزيد، والفرص العاطفية والجنسية واللحظات السعيدة والاستمتاع بالدنيا في آخر أسبوع في الشهر بأمر الله. طب ده الجزء العاطفي. هنيجي للجزء العمل. ما ننساش ان طول الشهر انت عندك تقلبات مزاجية، تقلبات نفسية. مش معنى ان بنقول الامور العاطفية في اوقاتها تبقى جميلة يبقى انت خلاص مرتاح 100%، لا، ما هو حاجة ايجابية وحاجة سلبية. اللي مستمر معاك طول الشهر التقلبات الحادة في المزاج، حبة مبسوط، حبة زعلان، حبة راضي عن اللي حواليك، حبة مش طايقهم. بس التواريخ اللي قلنا عليها مناسبة للامور العاطفية. انا مش عايز الخبطك، بس عايزك تعيش الجو، تفهم الدنيا ماشية ازاي. مفيش حاجة اسمها الحظوظ موجودة في كل حاجة، ولا الحظوظ مش موجودة في كل حاجة، دايما في حاجة وحاجة. عندنا برضو الامور العائلية بامر الله ظريفة ولطيفة لغاية يوم 22. فرص للزواج، فرص للإنجاب، يعني يا نشرب شربات يا نشرب مغات، فرص لتحسين الأمور العائلية، للاهتمام بالأمور المنزلية، ان انت تحل مشكلة مع احد افراد العيلة او لاحد افراد العيلة. حد في عيلتك بيواجه مشكلة تقف جنبه تسنده وتنتصره بامر الله. وارد تتعرض لطارئ عائلي او وارد لمشكلة عائلية انت السبب فيها بسبب تسرعك في قرار ما. بعد ما تاخد القرار ترجع تندم وتقول يا ريت اللي جرى مكان، بس اللي اتكسر عمره ما يتصلح. لا، المرة دي بقى عايزينه يتصلح. لغاية يوم 15 وارد تبقى متسرع في القرارات العائلية، القرارات المنزلية، فاهدى شوية. انت هتقدر تعالجها بأمر الله وتقدر تنتصر عليها، بس ليه نضيع وقت وتسبب لنفسك توتر وقلق وخوف ورعب وفي الاخر المشكلة تتحل؟ انا مش عايزك تقلق. يبقى اعمل الصح من الاول، فكر كويس بعدين خد القرار. خلينا نقول برضو ان اخر 3 ايام في الشهر وارد هما اللي يبقى فيهم مشاكل عاطفية او مشاكل عائلية، فهم 3 ايام في اخر الشهر مش هنركز معهم قوي، نعتبرهم في الشهر اللي بعديه. بس خلي بالك منهم، انا قلت اقولها لك انت كده. الامور العملية لغاية يوم 10 مستقرة، الامور العملية او الدراسية او الصحية مستقرة. من بعد يوم 10 وارد تواجه بعض القلق، بعض المشاكل اللي لها علاقة بالعمل، بالدراسة، تطور او خبر جديد يقلقك شوية في امر يخصك او يخص حد في دايرتك عمليا او دراسيا. فركز، او صحيا ركز بعد يوم 10 رجاء، هيبقى في بعض القلق العملي او الصحي. خلينا نقول ان انت برضو وارد يحصل لك تأجيل لامر ليه علاقة بسفر، او امر ليه علاقة بارتباط، او امر ليه علاقة بعمل، او امر ليه علاقة بحاجة انت مستنيها. ما تقلقش ولا تتوتر، استحمل اي تأجيل، اي ركود، اي مشكلة، وخلي الشهر يعدي بمشاكله بقرفه بكل سلطاته وبابا غنوجه. ولينا كلام تاني خالص في اكتوبر. سمعتك، مكانتك، وضعك، بطل تقلق عليهم. انت كويس، انت متميز، انت جميل. انت القلق والخوف اللي انت فيه على طول هو اللي بيربكك وبيخليك تاخد غلطات، تاخد قرارات متهورة، قرارات غلط. اهتم بمظهرك، اهتم انك تبعد عن الشبهات وتمشي على النظام والتعليمات. كده انت ما تقلقش من حاجة. اي موقف اتصرف بحكمة وبعقل، اثبت جدارتك وامكانياتك طول الشهر، ومش عايزك تقلق من اي حاجة. ابعد القلق من حياتك.
وزي برضو الشهور اللي فاتت لازال في بعض الأعداء حواليك، بعض المؤامرات، بعض الناس اللي كنت واثق فيهم وطلعوا مش قد الثقة، ما يستاهلوش ثقتك ولا حبك ليهم. احذر الحساد لسه محوطينك وموجودين. الأمور المالية بأمر الله مفيش مشاكل فيها الشهر ده تماما، ولا بالسلب ولا بالإيجاب، مستقر على حطة إيدك يا عينيا. ويا رب يبقى شهر جديد عليك سعيد، والله أعلم. حبيبي وعزيزي برج السرطان، يا جماله يا جماله السرطانيين الحلوين، النهارده عم جوهر جاي يقول توقعات شهر سبتمبر ايلول في كل حاجه بامر الله، في العمل، في الصحه، في الدراسه، في العائله، في المال، في الاعداء، في الاصدقاء، في كل حاجه. بس خلينا اهم حاجه نقول يا سرطان ان الشهر ده مهم جدا. الشهر ده انا بعتبره بدايه النهايه. هتقولي دي شكلها تخوف يا عم جوهر، بالعكس ده بدايه نهايه الضغوط السلبيه اللي عليك، بالاخص في الامور الماليه. بس خلي بالك الضغوط لسه موجودة في الشهر ده، بس مع نهاية الشهر هتبدأ تقل تدريجيا تدريجيا. من نص اكتوبر حمادة تاني خالص، انطلاقة تاني خالص. اهم حاجة بالنسبة لك في الامور المالية، في الامور القانونية، في الامور الادارية. بس الشهر ده انت في عندك شوية احداث ايجابية بالرغم من وجود بعض الامور السلبية. اول امر ايجابي عندنا وعايزك تركز فيه بزيادة وبزيادة قوي كمان هو الامور العاطفية. عندك فرص عاطفية كبيرة جدا من بعد يوم 10 سبتمبر ايلول. يعني اول 10 ايام الامور ممكن تبقى هادية شوية، تبقى اهتماماتك عائلية اكتر، عملية اكتر، في انشغالات واتصالات وتحركات وتواصلات كتير بعدك عن الامور العاطفية. هتفضل اهتماماتك العائلية والعملية مكملة، بس هنركز في الامور العاطفية من بعد يوم 10. فرص لتعارف، فرص لارتباط، فرص لتصالح، فرص لرجوع، فرص لتحسين العلاقات بأي حد بينك وبينه مشاعر. اصحى للكلام يا سرطان، انت بتنام مني ولا ايه؟ على فكرة يومين وهنزل لك فيديو امور قد تحدث في شهر سبتمبر لبرج السرطان. هقول لك امور بعينها ايجابية وسلبية، بس لازم تركز في الكلام ده عشان تفهم اللي هيتقال في الفيديو التاني. اصحى للكلام. قلنا من بعد يوم 10 نركز في العاطفة، في أي حد بينا وبينه مشاعر، الأب والأم، الأبناء، الإخوة، الأصدقاء القريبين، الحتة الشمال، الحب، قلوب كتير وحاجات بتطير ومشاعر وناس بتغير. عايزكوا تبقوا السرطان العاطفي زي ما بيقول الكتاب. فرص عاطفية ما تضيعوهاش، فرص لتحسين الأمور. هيدعمك كمان تحسن بأمر الله في بعض الأمور العائلية. معاك من أول الشهر لغاية يوم 16 في بعض الفرص العائلية الكبيرة لتحسين العلاقة بالأبناء وبالأهل، لأنك تهتم بأمورك المنزلية وتخلص منها. عزال، انتقال، طوارئ عائلية، مشتريات، إصلاحات، توضيبات، خلافات، غرامات، فواتير. في مشاكل كتير بس الحظوظ موجودة، فبأمر الله تنتصر عليها. فرص لحمل، فرص لإنجاب. عايزين بقى نشرب مغات أو نشرب شربات، لأن في فرص للزواج سواء ليك أو لحد في أفراد العيلة، حتى لو خطوبة وربط كلام وقراية فاتحة. المهم نفرح شوية. الحظوظ هتبدأ تهدى شوية من بعد يوم 10 في الأمور العائلية. سوري، أنا في الأول قلت اليوم 16، لا، هي لغاية يوم 10 الأمور العائلية هتبقى نشطة جدا. من بعد يوم 10 الحظوظ هتروح للأمور العاطفية، مكملة معاك بقى لآخر الشهر يا برنس. عاطفة وقلوب كتير وحاجات بتطير. هنيجي من يوم 23 ترجع تاني الحظوظ العاطفية، الحظوظ العائلية سوري، ترجع من تاني حل مشاكل عائلية. يبقى ده معناه ان من يوم 10 ليوم 23 ناخد بالنا من اي مشاكل عائلية، من اي خلافات. بامر الله الدنيا تظبط تاني بعد يوم 23، بس نركز في الفترة اللي في النص. انا حاسس اني توهتكوا، حد فاهم حاجة؟ انا نفسي مش فاهم. بس خلينا نقول يا حلوين ان عندك اول 22 يوم نشاط جبار، بتتحرك وبتروح وبتيجي، ومكالمات واتصالات والوهات وواتسابات وايميلات ومناقشات ومفاوضات، قادر تهد جبال. نشاط، في بعض استنزاف للوقت بسبب بعض الاعطال، في موبايل، في عربية، في تكييف، في شاشة، في مروحة، عطل ما.
بس في نفس الوقت الحظوظ موجودة، تحركات وانتقالات وانشغالات كتير بأمر لا نتائجها تبقى إيجابية. قادر تفاصل، قادر تكسب مناقشة، قادر تفاوض، قادر تكسب مواجهة، قادر تشتري حاجة بأقل سعر وتبيعها بأعلى سعر. اللي شغالين في السيلز قادرين تعملوا التارجت لغاية يوم 23 تكونوا مشطبين. نيجي للأمور بقى اللي فيها بعض الضغوط، ما هي الدنيا مش كلها حلوة وجميلة. طبعا الضغوط المالية للأسف مستمرة شوية، الضغوط القانونية والإدارية، وارد بالك يبقى مشغول بفلوس ديون عليك عايز تسدها، أو حق ليك مش عارف تسترده، أو مشكلة قانونية أو مشكلة مالية بينك أنت وأطراف تانية. فركز في أي موضوع مالي أو قانوني الفترة دي طول الشهر. معلش بأمر الله الوضع هيتغير تماما في شهر أكتوبر، بس مش عايزين ندخل شهر أكتوبر بمصايب، عايزين ندخله وانت على الأقل مستحمل او معدي 50% من السلبيات هتنهي عليها تماما في الشهر اللي جاي. بس يبقى عندك ايجابيات وموقفك يبقى قوي سواء ماليا او قانونيا. برضو الامور الجنسية هتبقى محتاجة تركيز، وارد يحصل مشكلة في حياتك بسبب موضوع جنسي ازاي مش عارف. بس خلينا نقول برضو ان عندك علاقتك باصدقائك وعلاقتك بقرايبك وبالمحيطين بشكل عام لسه في حالة تقلبات. احذر خسارة احد الاشخاص القريبين. تخسره مش هيحصل له حاجة لا قدر الله، لا يحصل خلاف، يحصل مشكلة، فيحصل قطيعة سواء من اصدقاء او من القرايب. احذر الاوهام والوساوس، ما تبالغش ولا تضخم الامور. مركز معايا يا امور؟ والله اعلم. حبيبي وعزيزي برج الأسد، يا جماله يا جماله، ملوك الغابة سيمبا الجميل حبيب قلبي. بص يا سيمبا، عم جوهر النهاردة جاي يقول توقعات شهر سبتمبر أيلول اللي هو شهر مهم. طب شهر مهم ليه يا عم جوهر؟ لأني بعتبره يا حلوين بداية النهاية. ما تقلقوش من الكلام، بداية نهاية الأمور السلبية اللي ضغطة على كل برج. كل برج في حتة معينة. بالنسبة لك كانت ضغطة على الشراكات المالية، الشراكات العملية، العلاقة الزوجية، كانت في ضغوط كبيرة جدا. الضغوط مستمرة ما تقلقوش، بس بداية نهايتها في الشهر ده تنتهي تماما في شهر أكتوبر. بس الشهر ده هو البداية للنهاية، تبدأ تدريجيا تنزل واحدة واحدة. تابعني لغاية ما تشوف الانطلاقة بقى في الشهر الجاي، وهنمشي مع بعض كده واحدة واحدة نعدي الفترة دي. بس أهم جزئية عايزك تركز فيها يا أسد وتستفيد منها على قد ما تقدر هي الانشغالات. انت طول الشهر ده مش هتشوف قدامك، على طول مشغول. طب ما تقول اتصالات، مكالمات، تواصلات، تحركات، واتسابات، ايميلات، مكالمات، انتقالات، مشاوير، قعدات، لقاءات، مقابلات، مفاوضات، مناقشات، كل حاجة فيها التزامات. ان الشهر ده انت عندك شهر التزام ملوش حل. مشغول بشكل كبير، مضغوط بشكل كبير، بس في نفس الوقت الامور دي هتقلب بحاجة ايجابية. يعني ايه يا عم جوهر؟ يعني انت على قد ما هتتشغل، على قد ما هتتسحل، على قد ما هيطلع عينك، النتائج بتاعت الانشغالات دي هتبقى ايجابية. تكسب تفاوض، تكسب مناقشة، تكسب فصال، تكسب مواجهة. قادر ان انت تروح مشوار تطلع منه مستفيد، يجيلك مكالمة هتقرفك ورغي كتير بس تطلع منها بفايدة. هو شهر الاستفادة. استفيد من انشغالاتك، في نفس الوقت ما تنساش صحتك، ما تنساش راحتك، ما تنساش جسمك ونفسيتك محتاجين يرتاحوا، ما تضغطش عليهم. عندك حماس ونشاط انك تخلص كل اللي وراك، بس في نفس الوقت لازم راحتك في النص. خلينا نقول برضو ان عندك قدرات جميلة طول الشهر، قدرة على الاقناع، على تبرير التصرفات، على التواصل، على التفاهم، بتلقطها وهي طايرة. كل ده هيساعدك في المفاوضات والمناقشات والكلام اللي قلناه. المفاوضات والمناقشات دي ممكن تكون عملية، ممكن تكون مالية، ممكن تكون عاطفية، ممكن تكون عائلية، ممكن تكون مع الجيران، مع الاخوات. بس اي مناقشة خش بقلب جامد، بس محتاج بعض الهدوء. طب الوقت اللي تبعد فيه عن المناقشات وعن المفاوضات ايه؟ من يوم 10 ليوم 23. اصحى بقى للكلام، لان عندك من يوم 1 ليوم 10 كل الكلام الحلو اللي احنا قلناه. من يوم 10 ليوم 23 القدرات دي هتهدى حبتين، ترجع تزيد تاني قوي بعد يوم 23. حد فهم حاجة ولا ايه؟ اكتبوا طبعا عشان ما تتوهوش.
طب نيجي لجزئية تانية برضو مهمة وبأمر الله فيها بعض الإيجابية، وهي الأمور المالية. في فرص مالية كبيرة في الشهر ده، مكسب، تحسين دخل، استرداد حق، انك تحافظ على اموالك، تحافظ على ممتلكاتك. بس مشكلتك ان في بعض الامور اللي بتعطلك. وارد يطلع لك مصاريف مفاجأة، وارد انت تلاقي نفسك في فلوس فبتصرف بزيادة، فترجع تندم، ترجع تزعل وتجيب ناس تزعل. ما هي معروفة، هتتهور هتتعور. فاهدى على نفسك لغاية يوم 15. انت عايز تصرف يمين وشمال، عايز تبعزق، عايز تجيب حاجات ضرورية وحاجات مش ضرورية، وهنا انت هتزعل بزيادة. لا، حوش كتير وبلاش تبذير. الموضوع التبذير ده هيهدى بعد يوم 15، بس طول الفترة دي الحظوظ المالية موجودة ومكملة اليوم 22. استفيد رجاء يا أسد يا حلوين. بعيدا ان انت هتفضل طول الشهر عندك قلق، عندك توتر، عندك خوف بسبب الامور المالية اللي بينك انت واطراف تانية، حاجة قانونية، ميراث، نفقة، ضرائب، تأمينات، او فلوس بينك انت واشخاص، او قرض، او قضية، او اي حاجة بينك انت واطراف تانية عاملة لك وهم، عاملة لك قلق على طول ووساوس. ما بتنامش الليل من التفكير، هسدد ديوني ازاي، هسترد فلوسي ازاي، هعمل ايه في القضية، هعمل ايه في الامور البنكية، هعمل ايه في الجمعية. على طول دماغك مشغولة، وممكن ما تكونش حاجات ليها اساس لان الحظوظ موجودة. فما تستسلمش للافكار السلبية ابدا في الامور المالية والقانونية، وركز فيها شوية. احذر بعض الاعطال اللي تضيع وقتك خلال الشهر. فجأة موبايل يبوظ، شاشة، كمبيوتر، لابتوب، تكييف، تلفزيون، مش كل دول هيبوظوا، حاجة منهم تبوظ والتانية شغالة. السخان مثلا، مش هتعرف تستحمى يا اسد. لا بجد، ركز في الاعطال، هتستنزف وقت وهتستنزف طاقة وهتستنزف مال. معلش، احنا قلنا الشهر نعديه بحلاوته، بمره، بغلاسته، بكل حاجة فيه، لغاية ما ندخل الشهر الجديد اللي بأمر الله يبقى سعيد. والشهر ده كمان فيه فرص للسعادة، فرص للانتصار. هي مشكلتك ان انت الامور العملية والانشغالات المالية واخداك عن الامور العاطفية، واخداك عن الامور العائلية، فهتهمل فيهم، فممكن تدخل في مشاكل. ممكن تدخل في مشاكل مع الازواج. ازواج الاسد ياخدوا بالهم طول الشهر، لسه التوترات موجودة. الشهر الجاي الدنيا هتبقى جميلة، بس الشهر ده رجاء الحذر. الإهمال للشريك العاطفي أو للأبناء أو للأهل هيعمل بعض الحوارات. نحذر في الأمور العائلية من بعد يوم 10، يعني أول 10 أيام الأمور العائلية مستقرة. آخر 20 يوم أو من بعد يوم 10 لآخر الشهر، لا، في بعض التوترات، بعض الطوارئ العائلية، بعض المصاريف المنزلية، بعض الفواتير، الغرامات. وارد تفكر في عزال أو انتقال بس يحصل له تعطيل. وارد يحصل مشكلة فيها مشتريات أو إصلاحات. وارد يحصل طارئ عائلي لأحد أفراد الأسرة. وارد تعمل خلاف كبير مع أحد أفراد العيلة. فاحذر، احنا مش بنقول كده إنه هيحصل، بنقول لك خد بالك وخليك هادي. الأمور العاطفية وما بين الأزواج برضو ياخدوا بالهم بزيادة، كتر الإهمال بيولد الانفجار. خلي بالك من سمعتك، خلي بالك من منظرك، لان وارد تتعرض لمواقف مفاجأة تربك لك حساباتك، تلخبط لك امورك. محتاجة بقى تصرف بحكمة. مشكلة في عمل، مشكلة مع زميل، مشكلة مع شريك، خليك هادي لأقصى درجة. عايزين الشهر ينتهي بشكل جميل وسعيد عشان تبدأ الشهر اللي بعديه بقى تحصد النتائج. والله أعلم. حبيبي وعزيزي برج العذراء، يا جماله يا جماله، يا عذرا يا جمال. عم جوهر النهارده جاي يقول توقعات شهر سبتمبر ايلول، توقعات مع نصايح وتحذيرات في كل جزئية في حياتك، عمل، صحة، دراسة، عاطفة، عائلة، مال، كل حاجة بأمر الله. بس خلينا نقول ان الشهر ده شهر مهم. طب ليه يا عم جوهر؟ لاني بعتبره بداية النهاية. انت بتخوفنا بقى. لا يا حبيبي، لا يا عزيزتي، بداية نهاية الأمور السلبية اللي كانت ضغط عليك. مش هنقول إن هي هتنتهي في الشهر ده، لا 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 لا، هي هتنتهي في شهر أكتوبر، بس من الشهر ده بداية النهاية التدريجية. الضغوط لسه موجودة بس هتقل واحدة واحدة. خلينا نقول إن أهم حاجة إن الأمور العملية اللي هي أكتر جزء مضغوط عندك، أنت مضغوط عمليا وصحيا، مش لا قادر تلاقيها من هنا ولا من هنا، ما بين إنك بتسعى وبتجتهد، ما بين إن في عقبات مش
مرتاح ولا مطمن عمليا ولا مطمن صحيا، حاسس ان الامور ماشيه عكس ما انت عايز، ولا تاتي الرياح بما تشتهي السفن. بس زي ما قلنا ده هينتهي الشهر اللي جاي، يبقى الشهر ده نركز على قد ما نقدر ونواجه ونرتب امورنا، ان في انطلاقه جديده هتبداها في شهر 10. فيبقى لازم من الشهر ده تجهز نفسك كويس قوي، تهتم بعملك، تهتم بصحتك، تتجاوز الاحباطات، السلبيات، المشكلات، عشان تنطلق بعد كده وتعوض اللي فات. بس خلينا نقول برضو يا عذراء ان طبعا الشهر ده القمر عندك اعياد ميلاد العذراء، كل سنة وانتم طيبين يا حلوين. عايزكم بقى تبقوا مركزين وتستفيدوا من طاقة الشمس. الشمس عندك والمريخ عندك، يعني نار يا حبيبي نار، قادر تبدأ بدايات، قادر تاخد خطوات، قادر تحل مشكلات، قادر في الفترة دي ان يبقى عندك جراءة، عندك شجاعة الشهر ده كله، او بلاش تقول الشهر كله، لغاية تحديدا يوم 22. يعني عندك طاقة وحماس وقدرة وقوة، احيانا بتدفعك للتهور والاندفاع في بعض القرارات، بس بأمر الله تبقى قرارات إيجابية ومية مية. بس برضو نهدى شوية، ما نتسرعش زيادة عن اللزوم. حتة التهور والتسرع هتنتهي يوم 15 بأمر الله، بس ستيل الحظوظ موجودة اليوم 22. يبقى من يوم 1 ليوم 15 الحظوظ كلها موجودة، مع حماس، مع نشاط، مع تهور واندفاع اللي احنا مش عايزينه. من بعد يوم 15 الحظوظ موجودة بس من غير تهور واندفاع، وبرضه الحماس والطاقة هيقلوا حبتين، بس عندك قدرات وإمكانيات، عندك فرص للاستمتاع بحياتك، سواء الشخصية أو العائلية أو العاطفية أو الجنسية. برغم الضغوط والمشاكل قلنا مش هتنتهي، بس في حلول، في مواجهات، في مناقشات، بأمر الله في خطوات إيجابيات. أهم خطوة تقدر تاخدها طبعا في شهر سبتمبر إنك تتفرج على العبد لله، دي خطوة مهمة في حياتك. خلينا برضو نقول ان عندك جزئية تانية مهمة جدا، ان انت من بعد يوم 10 سبتمبر هتبدأ تبقى في حالة انشغال دائم، على طول مشغول. طب ما تقول اتصالات، مكالمات، واتسابات، ايميلات، خروجات، فسح، انتقالات، سفر، تحركات، على طول مش فاضي، مقابلات ولقاءات واجتماعات، مناقشات ومفاوضات ومواجهات، حاجات كتير. بس في نفس الوقت قدرات، قادر تقنع اللي قدامك باللي انت عايزه، قادر تكسب المناقشات، سواء مع إخوة، مع جيران، في عمل، في دراسة، مع حبيب. عندك لسانك نشيط، بتتكلم حلو. بس من بعد يوم 10 استغل القدرات والإمكانيات الجميلة دي، وعوض بقى بعض مشكلاتك حلها. ابدأ خد خطوات إيجابية. وارد تواجه بعض الأعطال، تستنزف وقتك أو تستنزف طاقتك أو تستنزف مالك، معلش. وارد يحصل عطل الموبايل، لعربية، لشاشة، لتكييف، لمروحة، لسخان، اي حاجة الكترونية، خليك حريص شوية. خلينا نقول برضو ان في جزئية مهمة جدا، الامور المالية. ان الامور المالية الشهر ده بامر الله فيها بعض الحظوظ، فيها بعض الفرص. استغل الفترة من يوم، ركز بقى في التواريخ دي، من يوم 1 ليوم 10 في اي فرصة مالية تحسن بيها دخلك، تسترد اموالك، تحافظ على ممتلكاتك وعلى مصدر رزقك. فرص كبيرة لغاية يوم 10 سبتمبر. الحظوظ هتبدأ تقل حبة لغاية يوم 22، بس من اول يوم 23 هترجع تاني. هيبقى في مصاريف مفاجأة، في التزامات مفاجأة، في بعض الامور الغير ضرورية اللي هتصرف فيها فلوس، دي هتبقى مشكلتك. بس في نفس الوقت بأمر الله في دعم مالي، تكسب مناقشة مالية، مفاوضة مالية، تفاصل، تستلف حاجة او تستلف ايه، قادر ان انت تشتري حاجة بأقل سعر، تبيع بأعلى سعر، هتبقى نشيط ماليا. بس احذر المصاريف المفاجئة، اسمع مني، حوش كتير وبلاش تبذير، وما تتوترش. هيظهر لك المصروف بأمر الله، يظهر لك الدعم قصاده. ربنا ما بينساش حد. المشاكل المالية مش قلقان منها قوي، مهما كبرت مهما زادت هتتحل بأمر الله. قلنا الامور العملية والامور الصحية لسه فيها تراجع، فيها مشكلات، فيها تأجيلات، فيها معاكسات، فيها بعض الاحداث اللي هتضغط عليك، بس الضغوط هتقل حبتين. هتبدأ تلاقي في بعض التفاؤل، بعض الرضا، بعض الحلول، عشان تبدأ بقى تستفيد الشهر اللي جاي زي ما قلنا.
الأمور العاطفية والعائلية مستقرين الحمد لله. الأمور النفسية هي اللي متقلبة. تحديد الأهداف وإنك تبقى مركز ده برضو لسه فيها بعض التأخيرات، بعض التأجيلات. احذر من المفاجآت اللي ليها علاقة بسفر أو مشاوير تتأجل بشكل مفاجئ تربكك تبوظ لك خططك. الأزواج والشراكات العملية والمالية، بصوا هي مستقرة بس فيها أوهام، فيها شكوك، فيها وساوس، هي دي اللي بتخليك تغلط. فالأزواج ياخدوا بالهم من الانفعالات، ياخدوا بالهم من الخيانة، ياخدوا بالهم من الأوهام والوساوس والشكوك اللي ملهاش أساس من الصحة. نفس الموضوع مع شريكك في العمل والمال، حاسس إن في غدر، حاسس إن في خيانة، في حاجة غلط بتحصل من ورا ظهرك، وارد تكون كلها شكوك ملهاش أساس. عايزك تركز في الشهر وتستفيد عشان يبقى شهر سعيد، والله أعلم. حبيبي وعزيزي برج الميزان، يا جماله يا جماله، يا ميزانيين يا حلوين، يا برج الحب والمال والجمال. النهارده عم جوهر جاي يقول توقعات شهر سبتمبر أيلول، يعني شهر مهم جدا. الشهر ده بالنسبة لي يا ميزان هو بداية النهاية. أنا ما بخوفكش، لأ، بداية النهاية، يعني بداية نهاية الضغوطات والأمور السلبية اللي ضغط عليك، خصوصا في الأمور العاطفية. طب الأمور هتنتهي الشهر ده؟ لأ برضو، هي هتنتهي في شهر أكتوبر. بس الشهر ده بداية نهاية الضغوط، يعني تبدأ تقل تدريجيا. ابدأ انت استعد، ابدأ اجهز، ابعد عن اي احباطات في حياتك، اي سلبيات، عشان تعرف الشهر اللي جاي تعوض اللي فاتك. الشهر ده فيه ضغوط، فيه سلبيات عارفين، فيه ايجابيات كتير وحلوين. خلينا ناخدها بالتفصيل كده وافهمك الدنيا رايحة لفين وجاية منين. اول حاجة يا ميزان، ان انت الشهر ده شهر الثقة. عندك ثقة، عندك جراءة، عندك سوري دي زغطة، عندك شجاعة، قادر ان انت تبادر، تاخد خطوات، تبدأ بدايات، قادر تهد جبال، قادر تعمل حاجة جديدة مهمة جدا في حياتك، زي مثلا انك بتتفرج عليا دلوقتي. ما هي دي حاجة مهمة جدا، امال ايه؟ خلينا لا نقول ان انت فعلا قادر تاخد خطوة عملية، تاخد خطوة شخصية، تاخد خطوة عاطفية، تاخد خطوة عائلية بس بحذر شوية. سوري، خطوة عاطفية بس بحذر شوية، لأن الأمور العاطفية هي اللي لسه مش مستقرة، فيها بعض التراجعات، بعض الخلافات، بعض الحوارات، بعض التأجيلات. أمور عاطفية ملخبطة شوية. أحيانا بيبقى فيه إيجابيات، أحيانا ربنا بيسترها والدنيا بتمشي، بس انتوا برضو يعني عليكوا دور وعامل مهم، إن انتوا الشهر ده تبقوا هادين، تستغلوا أي فرصة عاطفية مع أي حد قريب لقلبك، الأهل، الأبناء، الإخوة، الأصدقاء، الحبيب، الحتة الشمال، الحب، أي حد بينك وبينه مشاعر، حاول تهدي اللعب معاه، خلي الأمور تستقر لغاية ما الشهر ده يعدي، والشهر اللي جاي حمادة تاني خالص. حتى الأعزب ابدأ من دلوقتي، دور وفكر وشوف هتعمل إيه. المنفصلين نفس القصة، عشان الشهر الجاي تبدأوا تحصدوا النتائج. خلينا نقول ان الشهر دوت الميزان مميز، في خطوات هتعملها او في قرارات هتاخدها ممكن تفرق كتير قوي في حياتك او حياة ناس حواليك. قرارات ديت ممكن يكون لها علاقة بامر عائلي او امر عاطفي، او وارد تكون امر مالي فيأثر على العاطفة وعلى العائلة، او امر عملي يأثر على العاطفة والعائلة برضو. قرارات الشهر ده شهر قرارات، شهر ثقة، شهر حوارات. يا ميزان الحظوظ معاك. هو انا مشكلتي معاك ان انت من بعد يوم 15 هيبدأ يبقى فيه تهور، اندفاع في بعض القرارات، وده هيبقى غلط. نهدى ونفكر قبل ما ناخد اي قرار. ما ننساش ان احنا لغاية يوم 22 في ضغوطات موجودة. اخر اسبوع في الشهر هو احلى اسبوع في الشهر بلا منازع، يعني من يوم 23 لاخر الشهر دي فترة الميزان واعياد ميلاد الميزان، وحلاوة وفلة شمعة منورة، افضل فترة في الشهر. بس لغاية يوم 22 برضو احذر ان في ضغوطات، في قلق صحي، في قلق عملي، في مؤامرات، في خيانات، في وارد الغدر من احد الاصدقاء، في اعداء هيظهروا لك، في معاكسات بتحصل لك انت مش عارف سببها
ايه؟ قلنا نستحمل، نعدي الفترة دي. بداية التحسن الحقيقية من بعد يوم 23، هتبدأ الامور تتحسن تدريجيا لغاية نص اكتوبر، بقى تنطلق براحتك. بس رجاء لغاية يوم 22 يا ريت تكتبوا التواريخ دي، ما تتعبونيش معاكم. انا عارف ان انتوا اتلخبطتوا، انا متلخبط اكتر منكم. بس بجد رجاء لغاية يوم 22 احذر الحساد، داري على شمعتك تقيد، داري على اسرارك، على افكارك، ما تطلعش سرك لحد. احذر الاعداء، احذر المحيطين والحاقدين، ابعد عن الانعزال، عن الكسل، عن الاهمال. الفترة رخمة بس برضو عندك ايجابيات تدعمك، تمشي الدنيا شوية لغاية ما الدنيا تظبط. الامور المالية لغاية يوم 10 ما فيهاش مشاكل، مستقرة نسبيا، ما عدا بعض المفاجآت او الامور اللي بتحصل بشكل مفاجئ، امر قانوني، امر اداري، امر مالي ما بينك انت وطرف تاني، فلوس لازم تسددها دلوقتي، التزامات تظهر لك بشكل مفاجئ، تقلبات مالية. التقلبات هتزيد بعد يوم 10 كمان، يعني من 1 ل10 في تقلبات مالية، من 10 لغاية آخر الشهر التقلبات هتبقى أكبر، فناخد بالنا أكتر. الأمور المالية أنا مش مرتاح لها بصراحة يا ميزان، محتاجة تركيز، محتاجة انتباه، محتاجة إن احنا نحوش كتير وبلاش تبذير، نجيب الضروري ونأجل الفرعي دلوقتي، نحدد أولوياتنا المالية. في التزامات هتظهر، في مش عايز أقول خوازيق، لا ما أنا قلتها خلاص، خوازيق مالية بتظهر انت مش عارف جت منين. فرجاء خليك حريص في امورك المالية طول الشهر، خصوصا اخر 20 يوم. وده ما يضرش ان في فرص انك تكسب مال، انك تعوض بعض خسايرك، بس محتاجة جهد اكبر وتركيز اكبر واعتماد على نفسك وعلى ربنا اكتر من اي وقت كان. خلينا نقول برضو يا ميزانيين، على فكرة انتوا الشهر ده روحانيين، يعني عندكم قرب من ربنا، وده هيساعدكم كتير ان تعدوا المشاكل والاحباطات. مفيش احسن من ربنا يقف جنبنا. قلنا الامور العاطفية ناخد بالنا منها، الامور العائلية برضو ممكن تتأثر شوية بس مش قلقان منها، الامور مستقرة، ما عدا بعض الاحداث العائلية اللي ممكن توترك وانت مش ناقص توتر. بس عندك ثقة وعندك جراءة زي ما قلنا، قادر تاخد قرارات تحل بها المشكلات. الامور العملية والصحية بامر الله برضو مستقرة، بس احذر من الاوهام الكتير، الافكار السوداء والسلبية اللي تأثر عليك وعلى معنوياتك. خليك ايجابي على قد ما تقدر عشان تعوض اللي فاتك، وعايزك في الشهر ده تستفيد عشان يبقى شهر سعيد. والله اعلم. حبيبي وعزيزي برج العقرب، يا جماله يا جماله، العقارب الجمال وجمال برج العقرب. بصوا يا حلوين، النهارده عم جوهر جاي يقول توقعات شهر سبتمبر ايلول، يعني شهر مميز ما فيهاش كلام، شهر مهم. طب ليه مهم يا عم جوهر؟ لانه بداية النهاية. لا انا مش بخوفك، انا برعبك بس. لا طبعا، بداية نهاية الضغوطات، بداية نهاية المشاكل اللي محوطاك، خصوصا فيما يخص امورك العائلية، امورك المنزلية، حاجة ليها علاقة بالانجاب، ليها علاقة بالخلفة، ليها علاقة بالزواج، ليها علاقة بعلاقاتك العائلية او بالمنزل نفسه. وارد تكون ليها علاقة بامر عقاري. اكتر اللي انا قلته ده اكتر اجزاء مأثرة على برج العقرب، سواء حملة او خلفة، سواء امور عائلية، سواء امور ليها علاقة بزواج، امور ليها علاقة بمنزل. هي دي اكتر جزئية كانت مضغوطة الفترة اللي فاتت، برغم ان في ضغوطات تانية مالية وعملية وشخصية ودراسية والكلام ده، بس ما كانتش السلبيات متركزة زي ما هي متركزة في العيلة. فخلينا نقول ان الشهر ده لسه الضغوطات موجودة، لان التحسن الحقيقي او الانطلاقة ونهاية السلبيات هتبقى في شهر اكتوبر. بس الشهر ده بداية نهاية السلبيات، يعني الشهر ده ركز في امورك العائلية، اللي متأخر في حمل او انجاب سيبوكوا من كلام الابراج وعم جار وكل الحوارات دي، اجروا على الطبيب، تابعوا معاه، امشوا زي ما يقول لكم بالظبط، سواء في ادوية، سواء في اوضاع، سواء في اوقات، اي حاجة يقولها لك امشي عليها بالظبط. وبامر الله يا يحصل في الشهر ده يا يحصل في الشهر الجاي، وانا متوقع تبقى في الشهر الجاي من بعد نص شهر اكتوبر. بس ابدأ من دلوقتي اجهز، حتى اللي متأخر في الزواج، اللي عنده مشكلة في انفصال منفصلين، اللي عنده مشكلة مع الابناء او الاهل، اللي عنده مشكلة منزلية ليها علاقة بفواتير او صيانات او عزال وانتقال او ايجارات او اي مصاريف منزلية، مشاكل
أحد أفراد الأسرة، سواء مالية أو صحية أو عملية. ابدأ ركز فيها وعالجها واسعى فيها واستحمل الشهر ده، لأن هتبدأ تخف تدريجيا لغاية ما تنتهي تماما في شهر أكتوبر. وبالعكس تبدأ الإيجابيات تحصدها في شهر أكتوبر، بس لازم تبدأ من دلوقتي. أتمنى أكون وصلت الفكرة، ما تتعبونيش وانبح صوتي على الفاضي. يبقى قلنا الأمور العائلية، الضغوط موجودة، المشاكل موجودة، التأجيلات التأخيرات موجودة، نتعامل معاها بقى بذكاء. طب نيجي لجزئية تانية، ضغط عليك، أو بلاش، خلينا نقول حاجة إيجابية جميلة. إن الشهر ده شهر التحالفات، شهر الدعم، شهر العلاقات، شهر الأصدقاء. فرص بالجملة يا عقرب، استغلها رجاء. انت عندك من يوم 1 لغاية يوم 22 الفترة دي هتلاقي ناس بتقف جنبك، ناس بتساعدك، ناس بتودك، بتعمل تحالفات تقوي موقفك في امر عملي، في امر دراسي، في امر عاطفي، في امر عائلي. انت محتاج طول الشهر تبقى في وسط مجموعة. مش عايز اشوف عقرب لوحده، لان في ضغوطات جايه لك من حتت كتير، فانت محتاج ناس تقف جنبك، ناس تنصحك، ناس تديك رأيها، ناس تعمل لك خدمة، واسطة تساعدك في حاجة ايا كانت. لان الشهر ده برضو في بعض الالتزامات الكبيرة اللي هتظهر، وارد تكون التزامات مالية ليها علاقة باحد افراد العيلة، فخلي بالك وركز في امورك الماليه. خلي بالك واسترد اي حق ليك بره. حاول ما تسيبش ديون كتير عليك. استفيد من اي وضع مالي تقدر تحسنه، تشتغل وقت اضافي، تغير عملك، تدخل جمعيه، تشوف بنك، قرض، ايا كان. حاول تسيطر على الامور الماليه، هي كويسه وبخير بامر الله، بس عايزه تركيز شويه. المشكلة الكبيرة اللي عندنا ان انت الشهر ده بينشط فيه الاعداء، بينشط فيه الحسد. هتلاقي حواليك حساد كتير، عيون بصاصة ومدورة عايزة فيها رصاصة. خلينا نقول ان الشهر ده وارد تكتشف بعض الاعداء اللي ما كنتش تعرف عنهم حاجة، وكانوا حواليك لابسين وش الطيب الحنين وطلعوا لا مؤاخذة. فخلي بالك من الاعداء، من الحساد، ما تطلعش سرك بره. خلي بالك من مؤامرات في العمل او في الدراسة او حتى في العيلة. خلي بالك من اي كلام يتقال عليك من وراك، ما تتسرعش في رد فعلك. خليك هادي لاقصى درجة عشان تاخد قرار سليم. خلي بالك الشهر ده من الاهمال، من الكسل، من الانعزال. خلي بالك من امورك العمليه والصحيه، وارد يبقى في ضغوط كبيره عمليا وصحيا. خلي بالك، فمش ناقصه اهمال، عايزين تركيز، ما تنساش راحتك. حاول الشهر ده تجمع طاقتك على قد ما تقدر. الشهر دوت عندك فرص ان خصوصا من بعد يوم تحديدا 10 سبتمبر، عندك فرص انك تواجه اعدائك، انك تنتصر عليهم، انك تكتشفهم وتعلم عليهم. عندك فرص كبيرة جدا ان انت تدخل مواجهات، تدخل منافسات، تدخل مشاكل ومناقشات وتنتصر فيها من بعد يوم 10. عندك قدرة ان انت تنتصر على مؤامرة بتتعمل عليك من وراك. فرص كبيرة، يعني الأعداء موجودين، الحساد موجودين، المشاكل موجودة، في إهمال، في كسل. طب لو بعدنا عن الإهمال والكسل واستفدنا من الطاقة، استفدنا من القدرات، قدرنا نواجه، قدرنا ندخل مناقشات، بأمر الله تنتصر وتطلع كسبان. هتستسلم لليأس وللسلبية وللإحباط، هتزعل وتجيب ناس تزعل. خلينا نقول برضو ان الشهر ده وارد يحصل فيه تقلب مفاجئ في علاقة زوجية، يا إيجابي يا سلبي، بس وارد يكون سلبي بشكل أكبر. فنخلينا حريصين في أمورنا الزوجية، في شراكاتنا العملية والمالية. خلينا حريصين في أمورنا العاطفية، هي بخير، وبالعكس في فرص لتعارف وارتباط، وانت هتبقى رومانسي جميل وحبوب خلال الشهر. بس المشكلة ان عندك دايما شكوك، عندك أوهام، عندك وساوس في أي حاجة تخص العاطفة، سواء حبيبك أو شريكك أو الزوج أو الزوجة أو الأبناء أو الأهل. أي حد بينك وبينه مشاعر، عندك قلق أو شك من شيء ما، من أمر ما، ده اللي مخليك مش مرتاح نفسيا. ابعد عن الشكوك والأوهام اللي ملهاش أي أساس من الصحة، واستفيد من مشاعرك، من احاسيسك، من ان انت عندك ابداع عاطفي في الشهر ده، ابداع جنسي، عايز تتبسط وتستمتع وتبسط اللي حواليك. طب ايه اللي مأخرك؟ عايزك الشهر ده تستفيد ويبقى شهر سعيد، والله اعلم. حبيبي وعزيزي برج القوس، يا جماله يا جماله، القوسيين الطيبين اطيب ناس في الدنيا.
بصوا يا قوسيين، النهارده عم جار جاي يقول توقعات شهر سبتمبر أيلول وشوية نصايح وتحذيرات في كل أمور حياتك. بس المهم إنك عايزك تعرف إن الشهر ده هو بداية النهاية. لا مش حاجة وحشة، دي حاجة جميلة ولطيفة وظريفة. بداية نهاية الأمور السلبية اللي هي كانت أكتر جزئية عندك: التأجيلات، الركود، الصعوبة في التواصل، الصعوبة في التفاهم. كان في انشغالات والتزامات بس في ركود في الحياة. العمل فيه مشاكل، المال فيه مشاكل، العاطفة، الإخوة، الجيران، المنزل. الفترة كان فيها أعطال، حاجة تبوظ، حاجة تتسرق، موبايل، عربية، تلفزيون، حاجة يحصل فيها تأجيل، حاجات بتضيع وقتك وبتستنزف طاقتك بس ما بتستفدش منها. قدراتك في الإقناع والتواصل والتفاهم كانت ضعيفة شويتين. أحب أبشرك إنك مستمر على نفس الوضع الشهر ده. طب دي حاجة وحشة؟ هي أكيد حاجة وحشة، بس ده بداية نهايتها. يعني هتبدأ القدرات ترجع لك واحدة واحدة، تبدأ التأجيلات والركود يخف واحدة واحدة، تبدأ العجلة تمشي، تبدأ المكنة تجيب قماش. الكلام ده كله عايزك تستعد له من الشهر ده، شهر سبتمبر أيلول. ابدأ فيه، اتحرك، ابدأ اتواصل، ابدأ خد خطوات، ابدأ حل مشكلات. ده مرحلة تجهيز عشان الطفرة بأمر الله هتبقى في نص شهر أكتوبر. فطول الشهر ونص اللي جايين انت بتستعد، بتواجه المشاكل عشان لما تدخل في المرحلة الإيجابية ما يبقاش في حاجة ضغط عليك، تبقى مركز في هدفك، مركز في تارجتك اللي لازم تحطه من دلوقتي. وارد الشهر ده زي ما قلنا يبقى فيه مواصلات، فيه اتصالات، فيه انتقالات، فيه تحركات، بس فيه تأجيلات وركود بايخ. هو ده كانت المشكلة. اتمنى اكون وصلت الصورة بشكل كويس. خلونا برضو يا حلوين نقول انك يا قوس عندك فترة من يوم 1 ليوم 10. الفترة دي قادر تعيد فيها تحسين علاقاتك بأصدقائك، بقرايبك، تبقى نشيط اجتماعيا، تتواصل، تتفاهم، تندمج مع الآخرين، تلاقي ناس بتساعدك، ناس بتشاركك، تعمل تحالفات تقف جنبك. انت محتاج تحالفات الفترة دي لان في اعداء واقفين لك على الواحدة مستنيينك، هينشطوا من بعد يوم 10. فانت محتاج من اول 10 ايام تزود ثقتك في اللي حواليك، تبدأ تعمل تحالفات، تقدم المساعدة، تسمع للنصايح، للاستشارات. بأمر الله هتلاقي في اندماجات، ورد تحضر مناسبات، زيارات، مكالمات، محادثات، مناقشات، تواصل. انا عايزك في حالة تواصل ويبقى في حياتك علاقات هي اللي هتنفعك في الازمات. هنيجي من بعد يوم 10 هيبدأ الأعداء ينشطوا، يبقى في بعض المؤامرات، يبقى في بعض الإهمال والكسل، فيدي فرصة للآخرين يشككوا فيك. هيبقى في حسد، هيبقى في ناس حاقدة عليك، هيطلعوا من جحورهم. حتى وارد يبقى ناس في دايرتك وانت ما تعرفش، تكتشف ان هم ما بيحبوكش او مش عايزين لك الخير او عايزين لك الشر، عينيهم وحشة. فداري على شمعتك تقيد، ما تديش فرصة لحد ان هو ينتصر عليك. انت عندك القدرة على الانتصار بس لازم تركيز. هنيجي بعد كده من يوم 22 23 اخر الشهر هتبدأ الحظوظ ترجع تاني في علاقاتك، تبدأ تنتصر على اعدائك، تبدأ تعوض اللي فاتك. عندنا برضو من يوم 1 ليوم 22 فرصة ان انت ترجع تثبت جدارتك، تثبت امكانياتك، تثبت حسن الظن فيك. هيبقى عندك نشاط، عندك حماس، عندك قدرة انك تاخد بعض القرارات بس مش محتاجة تسرع، محتاجة هدوء، ستوب ستوب وهدي. مش عايزين حوارات ورا الشمس تودي. حاول ان انت تهتم بمظهرك، تهتم بكلماتك وتنقيها قبل ما تقولها. حسن علاقاتك بزملائك، بموظفينك، بمديرينك، بأساتذتك، بتلاميذك. محتاج ان انت تثبت حسن الظن فيك وتحافظ على نظرة الناس ليك، تبعد عن الشبهات وتمشي على النظام والتعليمات. هتقابل مواقف صعبة، مواقف بايخة، بس بأمر الله هتعديها بنجاح وهتطلع منها مستفيد. وابقى قول عم جوهر قال. زي ما قلنا نحاول ان احنا نبعد عن المواجهات الحادة، عن النقاشات اللي في امور مهمة الفترة دي، لان لسه قدراتنا ما رجعتش، امكانياتنا ما رجعتش. ونحذر الاعطال طول الشهر، اي حاجة ممكن تبوظ في اي وقت، تضيع فلوس وتضيع وقت، والوقت كالسيف ان لم تقطعه هيزعلك.
الأمور المالية إلى حد ما مستقرة، مش قلقان عليك فيها، مفيش حوارات مالية كبيرة ولا إيجابية ولا سلبية، الدنيا زي ما هي. العمل والصحة هما اللي متقلبين، بس وارد يحصل تقلب يضغط عليك شوية، مشكلة في العمل أو مشكلة صحية، الجزئيتين دول تخلي بالك منهم شوية، تقلباتهم رخمة حبتين. العاطفة، أو خلينا نقول العائلة والعاطفة مع بعض. العائلة والعاطفة الأمور جميلة ومستقرة وفلة شمعة منورة، ما عندناش مشاكل، بس في حالة من النفور، في حالة إن مفيش مشاعر جياشة، وارد بسبب انشغالاتك، بسبب إن تفكيرك مشغول على طول بأمور تانية، وارد بسبب إن عندك دايما قلق، عندك أوهام، عندك شكوك، عندك وساوس في أمورك العائلية أو العاطفية، بتخليك حذر بزيادة، أو تبقى خايف لدرجة انك مش عارف تاخد خطوات ايجابية. مش عارف اشرحها لكم ازاي، بس اظن ان القوس فاهمين. المهم يا قوسيين، على قد ما تقدروا الشهر ده عايزك تستفيد عشان يبقى شهر سعيد، والله اعلم. حبيبي وعزيزي برج الجدي، يا جماله يا جماله، قائد المرحلة الجميل. بص يا سيدي، بص يا ستي، عم جوهر النهارده جاي يقول توقعات شهر سبتمبر أيلول، شهر مهم، ده أكيد. طب ليه يا عم جوهر؟ لأنه بداية النهاية. بداية نهاية إيه بالظبط؟ هتلخبطنا معاك، هتقلقنا ليه؟ بداية نهاية الضغوط، بداية نهاية المشاكل المالية اللي محوطاك من كل حتة. انت عندك مشاكل ممكن في العاطفة، في العمل، في الأصدقاء، في الدراسة، في أي حاجة عندك مشاكل وبتتعامل معاها. تيجي عند المشاكل المالية وتبدأ تتوتر، كل حاجة بتاخدها بهدوء، الأمور المالية هي اللي ممكن تشعللك. فعشان كده انت كنت مضغوط، وحب أبشرك هتفضل مضغوط الشهر ده، بس هتبدأ تدريجيا الضغوط تروح واحدة واحدة لغاية نص أكتوبر. من نص أكتوبر انطلاقة ولا أحلى ولا أجمل ولا أروع، هنجيلها في وقتها. بس من النهاردة أو من بداية شهر سبتمبر، بداية انتهاء الضغوط، هتبدأ شوية حظوظ مالية تظهر، تقدر تقاوم شوية. خلي بالك من الالتزامات، من المصاريف، هيظهر لك فجأة مصاريف من تحت الأرض، سوري في اللفظ، خوازيق بتطلع لك مش عارف منين. التزام عائلي، التزام شخصي، حاجة عايزة تتصلح، حاجة عايزة تتجدد، حاجة عايزة تتعمل، هدوم مش عارف ايه، مصاريف مصاريف. بس في نفس الوقت هتلاقي نفسك قادر تغطيها، قادر تعمل التزاماتك، قادر تحافظ على ممتلكاتك، قادر تحسن دخلك، قادر تواجه الأزمات. هي بالانس ما بين ضغوطات وبداية المميزات، بداية التحسن تبدأ تظهر، مش بشكل كبير بس تدريجيا لغاية شهر 10 زي ما قلنا. أتمنى أكون وصلت الصورة. أنا عارف الجدي بيفهمني بسرعة، أكتر برج بيريحني في التوقعات. أحلى مسا عليكم. خلينا نقول بقى يا قائد المرحلة ان الشهر ده فيه جزئية مهمة جدا عايزك تستفيد منها، ان عندك من يوم 1 لغاية يوم 22 فرصة انك تقرب من ربنا، تبدأ بداية جديدة بينك انت وربنا. انت سواء بقى مسلم ولا مسيحي، تقرأ قرآن، تقرأ انجيل، تروح جامع، تروح كنيسة، ضميرك يبدأ ينقح عليك، تبدأ تفكر بشكل روحاني، بشكل ديني. الامور الدينية صدقني هتريح النفسية. الفترة دي انت محتاج نفسيتك تهدى، ترتاح، تحس ان في حاجة بتدعمك، ومفيش احسن من ربنا هو اللي يدعمك ويقف جنبك في الظروف المتنيلة اللي انت فيها دي. فخلينا نقول ان انت هتقدر تحدد بعض الاهداف، تفكر ازاي توصل لها، وبامر الله توصل لها. قادر في الفترة ديت انك تاخد خطوة ايجابية تحسن الدنيا شوية. في ضغوط، في التزامات عارفين، بس برضو في تفاؤل لانك شايف تحسن حتى لو بسيط، واحدة واحدة. مش عايزين احسن حاجة في الشهر ده، انا الشهر ده اللي طالبه منكم تعدوه بأي طريقة، بحلو وبمره، بسلطاته ببابا غنوجه. انا عايز اشوفك بقى الشهر اللي جاي من بدايته بقى وحلاوته، وهتبدأ تبقى قائد المرحلة فعلا. وانت قائد المرحلة ما فيهاش كلام، انا مصمم على كلامي. عندك في الشهر ده فرصة تقرب من حبايبك، فرص عاطفية جميلة، فرص ما بين الأزواج ولا أحلى ولا أروع. قادر تقرب من الأبناء، تقرب من الزملاء، قادر تحل مشاكل في هدوء جميل. التوتر حتى لما بيجي ما بيجيش عنيف في الشهر ده، هيجي خفيف لطيف، تعرف تتعامل معاه، تعرف تنتصر عليه.
عندنا في الشهر ده برضو في فرص، بس ركز بقى في التواريخ عشان انا متلخبط خلقة، ما تلخبطنيش زيادة. من يوم 1 ليوم 10 عندك فرص انك تثبت جدارتك، تثبت امكانياتك، تثبت قدراتك، تعوض اللي فاتك، تدور على عمل، تغير عمل، تطور عمل، تثبت نفسك في الدراسة. فرصة كبيرة ان انت تثبت تفوقك، تثبت نجاحك. مادام عامل اللي عليك ومستعد وجاهز، انجزت، ربنا هيكرمك بامر الله. وارد يكون الكرم ده بدأ من اواخر الشهر اللي فات، بس الشهر ده فيه انجازات، فيه تقدم للامام، فيه ان انت قادر تحافظ على سمعتك، على مظهرك. هتقابل مواقف بايخة، مواقف صعبة محتاجة حسن تصرف، وانا بطمن عليك، انت بسم الله ما شاء الله بتعمل كل مصيبة والتانية والناس برضو بتسقف لك. تقع كل وقعة والتانية وتقوم واقف اقوى من الاول. اموت واعرف بتعملوا الكلام ده ازاي، ملكوش حل. عندنا برضو في شهر سبتمبر، بس من بعد يوم 10 بقى ركز معايا، هتبدأ بعض المواقف الرخمة تظهر لك، بعض الخلافات سواء مع زملاء أو مديرين أو الآخرين. هتبدأ بعض المواقف اللي ممكن تهز صورتك قدام الناس، لازم تتعامل معاها بذكاء، وأنا برضو واثق في ذكائك. هنيجي بعد يوم 22 ترجع الحظوظ تاني، ترجع تثبت حسن الظن فيك، تحافظ على نظرة الناس ليك، قادر تثبت لكل انك تتحمل المسؤولية في اصعب الاوقات. طب خلينا نركز في التواريخ دي كمان. من يوم 1 ليوم 10 انا مش قلقان على علاقتك باصدقائك او قرايبك او نشاطك الاجتماعي، اقلق من اول يوم 11 لاخر الشهر. وارد في الفترة دي تقابل مشكلة او خلاف مع صديق او قريب. انت هتبقى نشيط اجتماعيا، بتزور وبتتزار، ونشيط على السوشيال ميديا، ونشيط في المكالمات والاتصالات، بس في نفس الوقت في بعض الخلافات مع اصدقاء او اقارب. خلي بالك، مش عايزين خلافات، احنا عايزين تحالفات، عايزين دعم، عايزين مساندة. انت الفترة دي محتاج ناس تدعمك، مش محتاج تعمل مشاكل او عداوة مع اي حد، محتاج ناس تقف جنبك، ناس تقف في ظهرك، ناس تسندك في مشاكلك. لان برضو المشاكل موجودة، زي ما قلنا في مواقف صعبة هتعدي عليك، محتاجة حسن تصرف، محتاجة ذكاء. في اوقات هتلاقي نفسك متردد، هتحتاج حد ينصحك، حد يوجهك للاتجاه الصحيح. الامور المالية زي ما قلنا، ما بين ان في بعض التفاؤل وبعض الامور الايجابية، بس السلبيات كتير. المصاريف، الالتزامات، خصوصا انك غريب الفترة دي بتصرف في حاجات ملهاش لازمة. انت عارف ان الدنيا مزنقة وبتصرف في امور مش ضرورية، وده عكس طبيعتك. انا عارفك حريص وعاقل، فمش عايزين تهور او تسرع. الجدي مش كده. فكر في اي قرار مالي الاول، ما تاخدش قرار مالي عشوائي. فكر ميه وراجع في التفاصيل مرة واتنين وتلاتة، حتى لو فشلت ارجع عيد المحاولة. الجدي ما بيستسلمش، الجدي عنده إرادة. الأمور العاطفية، بص هي مستقرة، بس في مفاجآت أو تقلبات حادة فجأة بتحصل. تبقى الدنيا جميلة وظريفة وقلوب كتير وحاجات بتطير ومشاعر وحاجات بتغير، بس فجأة تلاقي في مشكلة حصلت، خلاف حصل، تأجيل لأمر عاطفي، توتر عاطفي، نفور عاطفي، فراغ عاطفي. فجأة بيحصل ده. دي مشكلتك، إن بيحصل لك تقلبات مفاجأة بتلخبط لك تفكيرك، بتلخبط لك خططك، بس برضه هتعرف تتعامل معاها. اخر جزئية، خف القلق شوية. انت ما بتنامش 24 ساعة، بتفكر، صاحي بتفكر، نايم بتفكر، قاعد بتفكر، دماغك زن زن زن، ما بتهداش. لا، حاول تهدى عشان تفكر بهدوء، بعيدا عن الوساوس والقلق اللي ملازمينك. انت خايف ان الدنيا ما تمشيش زي ما انت عايز. مادام بتعمل اللي عليك، سيب الباقي على ربنا. وعايزك يا جدي في الشهر ده تستفيد ويبقى شهر سعيد، والله اعلم. حبيبي وعزيزي برج الدلو، يا جماله يا جماله، الدلو وجمال برج الدلو. بصوا يا حلوين، النهارده عم جوهر جاي يقول توقعات شهر سبتمبر ايلول. شهر مهم طبعا. طب ليه شهر مهم يا عم جوهر؟ لانه بداية النهاية. نهاية انت هتخوفنا ولا ايه يا عم جوهر؟ انا اقدر برضو، انا برعبكوا بس. لا طبعا يا حلوين، هو بداية نهاية الضغوط السلبية اللي مطلعة عينك يا دلو ومطلعة عينينا كلنا بسبب تراجع زحل عند سعادتك.
تعبك مأجل لك أمور، معاكس لك الدنيا، مقعدك في البيت، متخلي كل حاجة عكس ما انت عايز، تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن. ده اللي انت حاسس بيه بقالك فترة، ممكن من شهر مايو اللي فات. بأمر الله النهارده مش هنقول ان الدنيا خلاص الشهر ده فل شمعة منورة، لا، لسه زحل متراجع، ولسه الضغوط موجودة، لسه الدنيا مش متظبطة. بس بأمر الله هتبدأ تتظبط تدريجيا واحدة واحدة لغاية نص شهر أكتوبر. بس البداية هتبقى من الشهر ده. طب انت دورك ايه او محتاج تعمل ايه؟ لا، ده انت محتاج تعمل حاجات ومحتاجات، محتاج تبدأ تاخد خطوات، تبدأ تواجه المشكلات، ما تستسلمش الكسل، ما تستسلمش الإهمال، ما تستسلمش الإحباطات. عليك ضغوط يا عم عارفين، عندك مشاكل وربنا عارفين، بس في نفس الوقت حاول تقاوم، حاول ابدأ استعد، ابدأ جهز أمورك، ابدأ خلص المشاكل اللي في حياتك عشان من أول شهر أكتوبر تبقى فاضي بقى إنك تبدأ للانطلاق. الحظوظ هتبقى معاك بشكل لا يصدقه عقل. بس المهم تبدأ من الشهر ده، ما بدأتش ونمت المشاكل هتزيد. هتيجي الشهر اللي جاي بدل ما تستغل الحظوظ في انك تحسن حياتك، هتستغلها في انك تواجه مشكلاتك، فهتزعل وتجيب ناس تزعل. خلينا نقول برضو يا دلو ان الشهر دوت عندك فرصة كبيرة انك تبدأ تتفاهم مع نفسك، تبدأ تاخد وتدي مع نفسك، تبدأ تقيم امورك، تبدأ تصحح اوضاعك، تبدأ تفهم انت عايز ايه، خطواتك تحددها. عندك اول 10 ايام في الشهر مهمين، ممتازين، رائعين، ولا احلى ولا اروع. قادر تستفيد منهم في امر نفسي، امر شخصي، امر عملي، امر ديني، قادر تقرب من ربنا، قادر تحدد بعض الاهداف، تاخد قرارات، قادر انك تعمل حاجة جديدة، مثلا تتفرج على عم جار كل يوم. دي حاجة مهمة جدا وحاجة جديدة طبعا. خلينا نقول برضو يا دلو ان عندك فترة الشهر ده كله على بعضه، بالذات اول 10 ايام، ان انت تبدأ تحل او تقفل مواضيع عامله لك ازعاج وارتباك، تبدا تتحرك. قادر ان انت في الفترة دي تتميز في دراسة، تتميز في عمل، تقرب من ابنائك، تقرب من حبايبك اللي انت هاملهم بقالك فترة غصب عنك. انا عارف النفسية مش متظبطة، بس فرصة بقى في تصالح مع النفس، في هدوء نفسي، هدوء روحاني، قرب من ربنا، فتقرب من ربنا شوية ترتاح النفسية. من بعد يوم 10 هيبدأ شوية ضغوط تظهر لك، انها تبدأ يبقى في مواقف او اختبارات، حاجة تخص سمعتك، تخص مكانتك، تخص حياتك، نظرة الناس ليك، حسن الظن فيك. اختبارات الدنيا ما بتخلصش، لازم تثبت انك تقدر تتحمل المسؤولية في الاوقات الصعبة، لازم تتصرف صح، تاخد قرار صح بناء على التفاصيل، ما تستعجلش، ما تتهورش، لان من ضمن مشاكلك الشهر ده التهور والتسرع، خصوصا في الامور المالية مثلا، وتظهر لك مشكلة مالية، ديون او حاجة قضائية او اي فلوس بينك انت وطرف تاني، وعندك مشكلة، عندك القدرة انك تحلها، ان انت تنتصر فيها. بس لو ما تسرعتش مشكلتك انك ممكن تتهور فتتعور. هي دي الدلو في الشهر ده، الهدوء، التفكير، الحكمة، مواجهة المشاكل مش الهروب منها. عمر الهروب ما هيفيدك، المكان كله محاصر. خلينا نقول برضو يا دلو ان عندك فرص مالية في الشهر ده. ايوه، في فرص مالية لو بعدت عن القلق، عن الوهم، عن الافكار السلبية اللي بترجعك لورا، كل ما تطلع لقدام تشدك لورا. طب وليه؟ سيبك من اي وساوس او قلق عندك، اعمل اللي عليك واتكل على الله. قادر تسترد فلوس ليك بره، قادر تسدد ديون عليك، قادر تكسب قضية، قادر تاخد قرض، قادر تتميز في اي مناقشة مالية، تشتري حاجة بسعر قليل، تبيع حاجة بسعر كبير. الدنيا جميلة ولطيفة، والدنيا هتبقى أجمل وألطف. تاني هنقولنا من يوم 1 ل10 الدنيا ظريفة، من 10 ل23 في شوية ضغوط، شوية مشاكل واختبارات من الدنيا. من يوم 23 حمادة تاني خالص، انطلق، اجري، اعمل اللي انت عايزه. قادر تحل مشاكل مالية وعاطفية وجنسية وإنسانية ومالية وعملية وشخصية وعائلية وكل حاجة، كله هيبقى 100 بأمر الله في آخر أسبوع كمان. عفوا يا حلوين، يعني الحظوظ متركزة في أول 10 أيام وفي آخر أسبوع. خلينا نقول برضو
إن لسه المفاجآت والضغوط العائلية موجودة، بس المشكلة إن هي بتحصل بشكل مفاجئ. فجأة حاجة تبوظ في المنزل، تستنزف وقتك، تستنزف طاقتك، تستنزف مالك. فجأة مشكلة مع أحد أفراد الأسرة تعمل مشكلة تخليك ترتبك وتتوتر، فتشغلك عن الأفكار اللي في دماغك. وارد طارئ يحصل لأحد أفراد الأسرة بشكل مفاجئ، تضطر تبقى موجود، تتحمل مسؤوليتك، تدعمه وتقف جنبه. هي دي الأمور اللي ممكن تأثر عليك. بس رجاء ابعد عن الأوهام يا دلو. أنا عايزك في الشهر ده تستفيد. لازم الشهر دوت تعمل فيه حاجة واتنين وتلاتة جديدة، تجرب حظك. جرب بس بحذر، لأن في تأجيلات وركود، لسه الحظوظ مش مظبوطة. فبحذر، لازم تبقى هادي، تاخد قرارات، تبدأ بدايات بهدوء من غير حوارات. وجهز نفسك للشهر اللي جاي. اقول لك حاجة، ما تبدأش حاجة الشهر ده. خلاص يا عم، خلاص يا ستي، جهزوا، استعدوا، وابدأوا في الشهر الجديد اللي يا رب يكون سعيد. والله أعلم. حبيبي وعزيزي برج الحوت اللي بحبه موت، احلى مسا عليكم يا حوت يا جميل. النهارده عم جوهر جاي يقول توقعات شهر سبتمبر ايلول. شهر مهم، طبعا مهم ما فيهاش كلام، لكل الابراج وليك انت كمان. طب ليه يا عم جوهر؟ لانه بداية النهاية. بداية نهاية ايه بقى دي؟ بداية نهاية الاحداث السلبية اللي ضغط عليك. طب هتنتهي الشهر ده؟ لا طبعا. انت ايه يا عم جوهر، بتلعبنا ولا ايه؟ لا مش بلعبكم، بوضح لكم ان من الشهر ده هتبدأ الضغوط تقل، هتبدأ السلبيات تقل، تبدأ الايجابيات تزيد شوية تدريجيا لغاية نص شهر اكتوبر. الانطلاق، مفيش سلبيات، ايجابيات ايجابيات ايجابيات. فالشهر ده نعديه بأي شكل من الاشكال، بالطول بالعرض بالورب ايا كان، المهم تعديه بحلاوته بمره بغلاسته بفرحه بسلطاته ببغنوجه. الشهر مهم، عشان كده لازم تستعد فيه للمرحلة اللي جاية، للانطلاقة في شهر اكتوبر. فتحاول تقلل خلافاتك، تقلل عدواتك، تلتزم بأعمالك، تعمل كل اللي عليك عشان تعرف تعوض اللي فاتك. خلونا بقى يا حلوين نقول ان اهم جزئية عندك يا حوت في الشهر ده هي ان عندك فرص كبيرة جدا انك تحل بعض الامور اللي ليها علاقة بالشراكة العملية أو الشراكة المالية، أو ما بين الأزواج، ما بين المرتبطين. وارد الأزواج والمرتبطين أو شركاء العمل والمال من الحوت كان عندهم مشاكل كتير. فجأة الفترة ديت لا، ده بدأ يظهر شوية حظوظ حلوة، فرص لزواج، فرص لارتباط، فرص لحاجة عملية، شراكة عملية جديدة، شراكة مالية جديدة، فرص لتحسين العلاقة الزوجية، فرص ان تاخدوا خطوة لقدام، بس بشرط الهدوء التام. لان انت في اول 15 يوم هتبقى متسرع في تصرفاتك، متسرع في قراراتك اللي ليها علاقة بشركائك. فالتسرع والتهور غلط، هتتعور. اهدى، حاول في الفترة دي تحسن العلاقات الزوجية، فرص لرجوع المنفصلين خصوصا لغاية يوم 22. عندنا برضو جزئية مهمة جدا وهي الأمور المالية. هنا بقى هي ملخبطة شوية. خلينا نقول من يوم 1 ليوم 10 هنا في فرص مالية، تسترد فلوس ليك بره، تسدد ديون عليك، ان انت تفكر ازاي تحسن دخلك وتبدأ تاخد خطوات، عمل اضافي، وقت اضافي، ايا كان تغير عملك. وارد يجيلك دعم من اخ، من اب، من ام، من صديق، قرض من البنك، فوايد بنك، جمعية تقبضها، تسترد فلوس ليك بره نسيها بقالك فترة، ما بتحاربش عليها يا بيه، ما بتحاربش يا هانم، لا يضيع حق وراءه مطالب. فرصة كبيرة في أول 10 أيام تدور على حقك وترجعه. فرص إنك تكسب معركة قضائية، معركة قانونية، حاجة ليها علاقة بميراث، نفقة، ضرائب، تأمينات، أيا كان. فرص كبيرة إن أنت تاخد خطوة لقدام. طب خلينا برضو نقول يا حوت إن عندك من بعد يوم 10 هتبدأ بعض الضغوط المالية تظهر، بعض الالتزامات، بعض المصاريف، سواء عائلية أو شخصية أو عاطفية، بس في مصاريف جاية فلازم تهدى وتركز. ورد فلوس مستنيها تتأخر شوية، تبدأ شوية معاكسات مالية. طب الحظوظ هترجع تاني إمتى؟ من يوم 23 بأمر الله ترجع الدنيا تظبط تاني لآخر الشهر.
خلينا نقول برضو جزئية مهمة، ان من بعد يوم 10 هيبدأ الوقت ده يبقى عندك تصالح مع النفس، راضي عن نفسك، قريب من ربنا، بتعمل امور دينية، امور روحانية تخليك تقرب من ربنا شوية فترتاح النفسية، قادر تحدد اهدافك، قادر تبص لقدام، قادر تاخد قرارات، قادر تعوض اللي فات ولو بشكل نسبي، قادر تتميز في العمل او في الدراسة، قادر تقرب من حبايبك. احنا بنقول قادر، المهم تعمل. ما ننساش ان لسه في ضغوط ومشاكل كبيرة. طب خلينا نقول برضو يا حوت ان لازال خلال الفترة دي الاعداء موجودين للأسف. الاعداء قاعدين مستنيينك، مستنيين لك غلطة، مستنيين لك هفوة. حاول يا حوت في الفترة اللي جاية تركز ان انت تداري على شمعتك، ما تطلعش اسرارك، ما تديش فرصة لحد يشكك فيك ولا تصرفاتك ولا اعمالك ولا اخلاقك ولا اي حاجة. ركز انك ما تهملش، التزم بمواعيدك، ركز في امورك الصحية جدا. في قلق صحي خلال الشهر رجاء، انا خايف عليك، تكر يا عزيزي، بالذات من كورونا الملعونة. ركز في نفس الوقت في عملك، بلاش اهمال، بلاش كسل. وارد الشهر يبقى في حالة من الانعزال، مش عايز تتعامل قوي، مش عارف تتواصل قوي. هو انا اللي عايز اقوله لك عدي الشهر وخلاص، زق الشهر، ستوب وهدي وخلي الشهر يعدي. المهم ابعد عن المواجهات، عن العند، عن الجدالات، عن اي حوارات. برضه لسه في بعض التأجيلات، بعض الركود، بعض التأخيرات، بالرغم ان في بعض الايجابيات. بس اوفر اول انا شايف الشهر بامر الله لذيذ وظريف، يمشي حاله، يعدي معاك وخلاص تبدأ الضغوط تقل لغاية ما ننطلق في الشهر اللي جاي. وعايزك في الشهر ده تستفيد، ويا رب تكون سعيد، والله اعلم.